ما هو التحدي الثاني الذي أطلقه حضرة أحمد عليه السلام الإمام المهدي والمسيح الموعود في عام 1898 لعلماء المسلمين؟ أستاذ فتحي. يا أستاذ محمد، كان هناك حديث للبخاري ومسلم نصه: كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وإمامكم منكم. هذا كلام محمد عليه الصلاة والسلام. العلماء كانوا يخدعون الناس في ألفاظ الحديث فيصورون لهم وكأن النص هو: كيف أنتم إذا نزل ابن مريم من السماء فيكم وإمامكم منكم. ستلاحظ أن هناك كلمة إيه؟ من السماء. هكذا كان الناس يتصورون من كلام العلماء. إذن من أجل هذا المخادعة بإضافة ألفاظ واختراع ألفاظ وإدراج ألفاظ إلى كلام النبوة تؤدي إلى المصائب والكوارث. قام مسيح الله الموعود بالتحدي العظيم. ما هو التحدي الذي قدمه حضرة أحمد عليه السلام في ذلك العام 1898 للمشايخ؟ 20,000 ربية لمن يأتي بنص آية أو نص حديث فيه أن مسيح عيسى ابن مريم نبي بني إسرائيل صعد إلى السماء بجسمه هذا. جسم الكربوهيدرات يا جماعة، جسمنا كربوهيدرات، بجسمه المادي، وأنه سينزل من السماء. هذا هو إن صعد إلى السماء، نزل إلى السماء، نزل من السماء، الذي يأتي بآية أو بحديث فيه هذا 20,000 ربية. فنص الإعلان: إن العلماء إذا سئلوا برهانا على صعود سيدنا عيسى إلى السماء عليه السلام بجسمه هذا المادي، يعني قلنا الكربوهيدرات، فلا يقدمون آية ولا حديثا، وإنما يصنعون خدعة، وهي إضافة كلمة السماء من عندهم إلى كلمة النزول. كلمة النزول اللي هي الله أوحاها، هم يحشروا معاها كلمة السماء. ولكن لا يغيبن عن البال أن كلمة السماء لا توجد في أي حديث مرفوع متصل، يعني السند كامل، ما فيش انقطاع في السند يعني. ومعلوم أن كلمة نزول تستخدم في اللغة العربية بحق المسافر، إذ يسمى دائما المسافر نزيل. ففي بلادنا أيضا هناك تعبير مماثل، إذ أن الناس يسألون الوافد إلى المدينة، يسألون الوافد إلى المدينة، الوافد حديثا يسألونه: أين نزلت؟ يعني في أي فندق نزلت؟ هل تنزل في أي فندق؟ فلا يخطر ببال أحد من الناس يسمع كلمة أين نزلت أن هذا المسافر قد نزل من السماء. يعني ما هو المكان الذي هبط به المكوك الذي تركبه أو جاء به السفينة، أو نزلت بجسمك فليكن. لا يسألونه عن مكان الهبوط مثل مكان هبوط السفينة. ليس هذا هو ما يخطر على البال. إذن هيفهموا من كلمة أين نزلت أيها المسافر يعني أين تسكن حضرتك. إذا بحثتم في كتب الحديث لجميع الفرق الإسلامية فلن تعثروا حتى على حديث موضوع، بس موضوع متصل السند يفيد بأن عيسى عليه السلام قد صعد إلى السماء بجسمه هذا المادي، وأنه سينزل إلى الأرض في زمن ما طبعا، ويستحيل بالطبع وجود حديث صحيح، ناهيك عن الصحيح، هاتون الضعيف. فإذا قدم لنا أحد مثل هذا الحديث فأنا على استعداد أن أدفع له 20,000 ربية غرامة. مش بس أدفع له، ده خد بقى الحاجات اللي هي إيه تريح المشايخ أكتر.
بالإضافة إلى التوبة وحرق جميع كتبي ليطمئنوا ويتحقق مرادهم. يعني إيه؟ يتحقق مرادهم من الخلاص مني. هتخلصوا مني وترتاحوا 20,000 روبية والفقير يبقى غني، وكمان قلوبكم المشتعلة غضبا عليا هتبقى راضية ومبسوطة، وهاتولنا النص وخلاص. نفس الشيء هو اللي بيحصل مع العلماء المناصرين، كان يطالبهم بأدلة دامغة على أن عيسى إله، فلا يأتون إلا بالألفاظ التي توهم ولا تعطي علما، تعطي الوهم ولا تعطي العلم. نعم.